بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا بلفة تبخير في الموتور هذايا، الموتور هذايا تلقاه في الفورد، موجود في الجاكوار، هذه تاع جاكوار، وموجود في بعض السيارات اللي هو يعني موجود منه حتى في البوكسير والاكسبير، يعني فما برشا انواع فيها المحرك هذايا. بلفة التبخير نتاعها المصب نتاع الزيت هنا، والبلفة التبخير هو جاي من الجنب من هنا. هذايا بلفة التبخير نتاع المحرك هذايا. هذايا في الاصل محرك جاكوار، هذا جاكوار، هذا المحرك هذايا محرك جاكوار موجود في الجاكوار. هذايا بالنسبة للمحرك هذا خاصة، هذا محرك جاكوار.